السلام عليكم خاوتي. عيسى سيرفيس معكم كوم توجور. دوكا عندنا واحد الفينومين، عندنا لا ريزيستونس هذه تاع الزيكار ليسونسيال ريزيستونس اللي جايه هاك هنا راهي مقطعه صاري كي تتقطع هاك الناس واش يدير؟ يرميها ولا يشري واحده اخرى ودير 1,700,000. واش دير؟ ناكدوا على حاجه الاولى، لا عادت الريزيستونس مليحه نقدروا نخدموا. دوكا واش راح نكوبيو هنا من الاولى يليق لك اللي قوات باه ما تجرحش روحك، والنواظر باه ما تعميش روحك. ودوكا نبداو بلا بروسيدور ونشوفوا. اوكي خاوتي استنى. خاوتي رانا رجعنا لكم. شوفوا كي قطعناها هاك شتو وديني دينا هذا راكم معايا. دوكا جبت الدومينو نحيت له تاعو تاع لي كونيكتور تاعو، دخلت واحد هنا في النحاس شوف راك تشوف، والاخر تاني كان قاصف هنا دخلناهم كاع. واش نجو نعاودو نزيروهم ونزيدو نشوفو ونزيد شويه نوري لكم. هيا صح. شوف دوكا راهي واجده راكم تشوفوها. دوك نفهمكم في حاجه واحده اخرى. حمزه اروح تشوف. استناو دوك يجي حمزه. هذه وين راح؟ 220 فولت 1200 واط. اوكي شد تشوف هنا باه نعرفو باسكو هنا راح تدخل في الدورات التعليميه تاعك. راكم فاهميني؟ دوكا نقول لكم بعد كت واش نعودو نديرو واش تشرو باه تتعلموا ان شاء الله. هنا نجيبو تيستور. واش نشرو لابانس ماشي الموديل هذا راه بروفيسيونيل وغالي بزاف. نجو هنا واش عندنا؟ الفولت انترناتيف الاسي، عندنا الكونتينوي دي سي، عندنا تاع لا توناليتي والاوم، وعندنا تاع لابانس الامبيراج. حنا نجو هنا نجو للاوم. كي نجي هنا باه نعرفها مليحه نجي هنا شوف واش فيها 40 اوم وراهي تسوني. نزيد نجيب هذا نحطه هنا ما كاش. نزيد نجي هنا ما كاش لي بيرت ليسونسيال ماهيش توشي. دوك راهي مليحه كي نركبوها نزيد نوري لخاوتي. هيا صح خاوتي. لكم خاوتي دوكا جينا نركبوا لا ريزيستونس. واش لقينا بروبليم؟ لقينا الخيط الميبلا تاع لي سبوت ولا ما على باليش دايرينو في لي ريزيستونس، وهذا ما يجيش. شتو هذا انتردي، هذا يدير مشاكل يذوب. لازمنا الخيط هذا خيط تيرميك ولا لو كابل تيرميك ولا لو كابل فيه واحد البرودوي والله غير نسيت اسمه كاع، اسمه راح لي ليسونسيال كابل تاع سخانه. الاسم تاعو والله غير نسيتو يا خالتي، وديجا رسلت لك انا تشريه ونسيته. شوف نديروا الكابل هذا نكونيكتي واحده هنا ومن بعد ندخلوا لاجل تيرميك. شفتوها احنا هذه هي. وصلت كي نكملوا نعاودوا نديروا. هيا ربي يعاونكم خاوتي. رانا رجعنا لكم خاوتي كيما راح. شوف هنا وين درنا لا كوبلومون مع لي دو فيل. خدمه في البروب. واش لقينا راه كارتوش طايره منا. ها وراهي وعلاه طارت ما على باليش. دوكا نسخنوها ونشوف. والمعلومات اللي قالوها لي قال لي كانت تمشي الحمد لله، تا واحد خرب لنا فيها عشات تاكل في بعضها. ياك مانيش غلط؟
هذوك العباد اللي يحبوا يروحوا يعاودوا يولوا يخدموا. يا ربي يهديهم ان شاء الله. اللهم امين اللهم امين. ودوكا واش نكملوا هذه الخدمه تاع سخانه، ودوك نديروا لكم فيديو واحد اخر على تيم واحد اخر، قال لك الزيرو كات ماهوش يمشي، دوك نوروا لكم وعلاه ما يمشيش. ها يا ربي يعاون.